بناء مستشفيات جديدة ملا دمج. انا نعلمك، امشي للكاف مني لطبيب جراح يقول لي l'appareil نتاع l'écho يجينا حد في معدته موجوع، مرة تخدم، نهار تخدم و10 لا، يضطروا باش يجرحوه باش يشوفوا واش عنده الداخل. ابدا بالشيء اللي عندك، المستشفيات، قبل ما تحكي على بناء مستشفيات. امشي المكثر، امشي النفزه، امشي شوف المستشفيات نتاعهم، امشي لتالا. دخلت لقيت وين يقصوا، معناتها l'appareil تاع stérilisation ما ثماش. ابدا شوف باللي عندك، رمم، وما تبداش دمغج على العباد باش نبني مستشفيات. رمم اللي عندك. فيديو خرجت من رابطه، فما لفعه في ال bloc نتاع ال laboratoire، جرابه على الدور. يعني دمغج على العباد دمغجه كبيرة ياسر.